ميكرو فريد على قناة انفاس بريس، دائما جديد المواضيع بكل تواضيع. نسولوا المواطنين على هذا الهاشتاغ اللي كيدور في مواقع التواصل الاجتماعي انهم ضد انه ما يكونش عيد الاضحى. خرجنا نسولوا المواطنين واش هما واش ضد ولا مع ان يكون عيد الاضحى. الا بغيتوا تعرفوا هما واش ضد ولا مع، اجيو معايا. السلام خويا، بخير. استاذي بخير. الله يحفظك. قول لي، مع هذا الهاشتاغ اللي في مواقع التواصل الاجتماعي دايرين ضد عيد الاضحى ما يكونش على هذا الشيء ديال غلاء الاسعار، انت واش مع او ضد؟ باه. مع. لا حول. واخا شنو نقول لك، انا خصني نحيدوه، فهمتي؟ والله يجيب شي حولي بعداك occasion بعداك الا كان شي حواله. باغي يكون occasion. بغينا شي حولي يكون bonne occasion صاحبي يكون. ودابا جابوا الحواله، دابا لا قالوا العيد، دابا راه تولي بنادم غيولي يخطف الحواله بكل صراحه. اللي بان لي مول الحولي شادو هكا غيجي يعطيه شي حاجة ديال يبوقوا بعداك ولا شي لعيبه، فهمتي؟ ولا يبوقوا ويدي ليه الحولي ويبوق كاع الكاميو يدي يبوقوا. اش غنشوفوا حنا؟ يكون الاجرام، ما كنطلب انا ما يكون لا عيد كبير لا والو. المهم والناس موعته. دايرين واحد الهاشتاغ ضد عيد الاضحى ما يكونش مع هاد غلاء الاسعار، انت واش ضد ولا مع؟ خو واش نقول لك، الصراحة نجيك من الاخر، انا ضد هادشي الصراحه. عرفتي علاش ضد هادشي ديال الاغلاء وهادشي ديال سميتو ديال الحولي غالي اخويا. انا الصراحة اخويا نقول لك ضد، عرفتي علاش؟ حيت الله يحسن العون، كل واحد الله يحسن العون. انا كنقول لك اخويا حيت شحال من مرة ما عيدناش، فهمتي؟ والله ما يكونش العيد كاع احسن حاجه، فهمتي؟ علي انتم شحال من مرة ما عيدتش؟ شحال من مرة اخويا ما عيدناش الصراحه. انا كنقول واقع، فهمتي؟ ما كنخبيش شي حاجه، فهمتي؟ كنبغي نقول المسؤولين اخويا ولا كان العيد طالع فوق بزاف اصاحبي راه مشكله، فهمتي؟ بنادم راه الله يحسن العون، تشوف شي تعير ما تعيطش، فهمتي؟ احسن يعني حاجة تريح مع دارك. ضد انه ما يكونش عيد كبير الا كان الثمن طالع. خو ضد هادشي انا الصراحه، فهمتي؟ حيت عيد كبير ماشي عاوتاني كيقول لك عندك راه غتعيد، راه ما يعني سنة ماشي فرض. سنة ماشي فرض، فهمتي؟ ونتمنى من المسؤولين يوصلهم هذا ال message. اكتفاء الذاتي. ما كاينش، قال لك راه جابوا الحواله ما على برا. هذاك الشيء كيبقى ديال البياع واش ديال مولي الفيرمات الكبار هما اللي كيقدروا شحال كيذبحوا في النهار، شحال في الشهر، شحال المهم شحال من راس كاينه، شحال من راس. داك الشيء ديال الحكومة، سواء هذا العيد كبير سواء الغني سواء الفقير، باش نكونوا صريحين. لان شكون اللي كيعيد اكثر؟ هو الطبقة الكادحه. الطبقة الغنية الله اللي مسك عليها، يقدروا يعيدوا يقدروا ما يعيدوش. ولكن المشكل اللي طحنا فيه هو المشكل ديال الشتاء، مشكل العلف، مشكل الفلاح شحال كيصرف على المصروف ديال الحولي. انا ما نقدرش نحكم عليه. دابا انت الحولي الا كان دير 5000 درهم ابتداء من 5000 درهم تعيد؟ نقدر نقول لك ايه، نقدر نقول لك لا. كاين شريف. انا غادي نعيد الا كان مثلا حولي يعني 5000 درهم والفوق تقدر تعيد؟ لا، شوف شوف شوف، عاش من عرف قدره. عيد ديال 50000 ريال موجود، ديال 55000 ريال موجود. حنا ديك الأبهة حنا ماشي كنتباهاو على الجيران ولا على الناس ولا على القرون، حنا كنديروا السنة الإبراهيمية اللي هو عيد الأضحى اللي كنحترموه. حنا مسلمين قبل كل شيء. يكون الجفاف ولا يكون الاسعار غالية ولا تكون اللي كان، الله تبارك وتعالى قاد بالمخلوق ديالو، والارزاق ديال الله تبارك وتعالى غادي يعطيها يعني العباد ديالو. رايش في مواقع التواصل الاجتماعي ديال الهاشتاغ انهم ما يكونش عيد كبير مع غلاء الاسعار، واش انت مع او ضد؟ خويا اش غادي نقول لك، انا في جميع الحالات هاد السنة هادي اللي قدر عليها راه كيديرها، واللي ما قدرش عليها ما يديرهاش، هذا هو اللي معروف صافي. ولكن بالنسبة لنا حنا في المغرب حاليا الوضع الاقتصادي راه اش نقول لك، واحد اقتصادي بالنسبة للطبقات يعني الطبقة اللي هي يعني على قد الحال راه ما مساكن ما قادرين على حولي لا ولا الاغلبية فيهم راه كيلتجؤوا للسلفات وكيلتجؤوا، كاين اللي كيبيع حوايجو كاع، كيبيع الحوايج ديالو باش يشري الحولي ويخلي وليداتو بخير وفرحانين. اغلبية كيشريو الحولي على قبل الوليدات وداك الشيء. اما بالنسبة لي هو حاليا في المغرب من الصعب شراء كبش ديال الاضحى، فاشلة. حنا كبلد فلاحي normalement الخضرة ما تكونش بهذا الثمن، الحولي ما يكونش بهذا الثمن اللي حاليا دابا كنسمعوه في هذا les hashtags وهذا الشيء، ما يكونش بهذا الثمن. حنا كبلد فلاحي وكنا كنفتخروا بها على اعداء ديال المغرب، ولينا دابا حاليا ولينا حنا حواله صراحة. ما يكونش عيد الكبير. الا قالها لنا سيدنا، الا قالها لنا سيدنا الله يحفظه الله ينصرو، حنا معاه. كاع اللي يقول سيدنا الله ينصرو، حيت كنبغيو هاد البلاد هادي. اما عيد الاضحى فهو السنة. اما الا غتقول لنا هاد الحكومة الفاشلة، هاد الحكومة اللي ما دارت والو باش تقول لنا ما كاينش العيد، لا خويا غنعيدو حنايا. حيت هاد الحكومة هادي ما دارت لنا والو. فينا هو المخطط الاخضر ديال السي اخنوش اللي خسر عليه الملايير، وفي الاخر المغاربة ما يعيدوش، هو معيد مع راساتو ب10 د الحواله وب20 د الحولي. واش كيضحك على الشعب المغربي؟ واش هاد الحكومة انت فشلتي باش توجد الاضحية للمغاربة؟ يعني الحكومة فشلات. الحكومة ماشي فشلات، فاشلة وغتبقى فاشلة، وغتبقى المحاسبة وغتبقى المراقبة، واراك المبدع والمبدعين والمبدعات. تحية ايها المبدع بكل تواضع. شكرا.